السلام عليكم ومرحبا بكم من جديد معي في قناه هبه بلانيت. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، وكيف ما كتشوفوا فيديو اليوم متعلق بملابس ديال فيا تركي. المهم كاين جديد وقلت علاش لا ما نبارطاجيش معكم. فاول حاجه قبل بعدا كنتمنى انكم تكونوا دوزتوا عيدكم بخير وعلى خير، اموركم كامله هانيه. اذا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه بالصدفه ما تنسوش تضغطوا على زر الاشتراك سبسكرايب او سابوني، تفعلوا الجرس باش تبقاو ديما توصلوا بالجديد، وتلايكيو الفيديو الى عجبكم بطبيعه الحال. هكا كتشجعوني وكتخلوني نعطي اكثر في القناه. اذا اول حاجه غادي نبارطاجي معكم هو هذا البوركيني هذا. كما كتشوفوا كيجي بحال هكا امبريمي بلي كولور فلاشي ديال الصيف، كيجي الفوقاني ديالو بحال هكا طويل حتى للركبه، ولتحت كيجي معاه هذا البونطالون ماشي كولون كما كتشوفوا، يعني علاش كينز مي مرفوع شويه. بالنسبه لاطاي اللي لابسه انا فلابسه لاطاي اس. اذا لي بياس اللي كيجيو في هذا البوركيني كاين البونطالون وكاينه هاد لا تونيك فوقانيه كيجي معاه هاد الزيف هذا بحال هكا. ما درتوش باش ما غاديش يبان لكم، قلت من الاحسن نخليوه يعني كيدار البوني لتحت. اللي بغات دير البوني دير البوني، اللي بغات ديرهم بجوج راه كديرهم بجوج، كدير هذا لتحت وهذا الفوق، كتجي مع واحد القطعه داخليه اللي كتلبس لتحت هادي. يعني كيجي لونسومبل فيه 5 بياس. اذا هذا هو البوركيني الاولاني. بالنسبه الرقم ديال الواتساب اللي بغيتو دوزو كوموند غتلقاوه هنايا في الجنب، غادي نخلي لكم الاول. بالنسبه للواتساب فماشي انا اللي مكلفه به، راه كاين السيد هو اللي كيجيري لي كوموند، هو اللي كيتواصل معكم في الواتساب. شحال من وحده كتواصل على اساس انا اللي كنهضر معاها، ولكن انا راه ما عنديش ماشي ديالي. نخلي لكم لاباج فيسبوك انستغرام باش بحال هكا ديما تبقاو توصلوا بالجديد. و كيكونوا بارفوا دي بروموسيون اللي يعني ما كنلقاش الوقت باش كنحطهم في القناه، يعني تستافدوا منهم علاش لا. و والثمن غتلقاو حتى هو في الجنب، يعني كل حاجه غنخلي لكم الثمن ديالها هنا في الجنب. وندوزو الموديل الثاني. بالنسبه لثاني موديل هو هذا كما كتشوفوا، كيجي بحال هكا فيه هاد لي كولور ستيل ديال الاناناس. في واحد الحزام هنايا فاش كيتجمع. دابا انا لبست لاطاي ام باش نوريكم بحال هكا كيف كيجي الشكل ديال كيتجمع هكا من الجناب. بالنسبه لهنا كاين عنده واحد الستيل بحال الجيلي، ولكن راه الكمام لاصقين فيه، يعني هنايا الفوق غير بياسه وحده. والسروال ديالو كيجي في النوار، يعني كيجي بالنسبه لهذا كيجي فيه هادي فوقانيه، كيجي مع سروال في النوار، وكيجي معاه هاد الزيف ديالو في النوار، والبوني حتى هو في النوار. كيجي مستور. بالنسبه لهذا فانا حسيت بيه جاني عريض شويه، نورمالمون كنلبس الام مي هذا جاني عريض. فيه واحد الفتحات بحال هكا هنا وسلسله. دائما الثمن غتلقاوه في الجنب، هو النيميرو ديال التليفون باش دوزو الكوموند. ندوزو للموديل موالي. وثالث موديل هو هذا، بحال الموديل تقريبا اللي لبست من قبل. هذا جا خدينا في هذا لو جون هذا، حتى هو كيتزير. لاطاي اللي لبست دابا فلبست لاطاي اس، راني كما كتشوفوا حتى هي جاتني شويه عريضه. هي هذيك كيجي السروال في النوار، السروال رطاب، والفوق هو هذا، يعني يجي لي ديجا لاصق فيه الكمام ديالو، كيجي معاه الزيف ديالو والبوني في النوار.
موديل هو هذا، يعني فهاد الفيولي هذا تقريبا راه نفس الستيل ديال الاولاني، غير هذا السروال ديالو في المارين، نتوما مختارين جاو هكا في المارين فيه الموتيف بحال هكا بالفيولي والابيض. لا تاي اللي لابسه انا اس، يعني كيما كتشوفوا وافيه شويه، وهنايا كاين لاستيك ها باش كتجمع، وفيها زيف وبوني حتى هي. بالنسبه للزيف غنوريكم الزيوفه اللي كيجيو بحال هكا، الزيوفه اللي كيتسموا ديال نينجا. هذا هو الشكل ديال الزيف، كاملين فيهم بحال هذا هو اللي كيجي، كيكون بوني تحت منه. وندوزو لاخر موديل. الموديل في لي بوركيني هو هذا، صراحه غزال هذا، واخا زايد في الثمن عليهم، مي الكاليتي ديال الثوب ديالو واعره بزاف. دام كيجي بريسك كيجي 5 بيس، ماشي بريسك 5 بيس، كيجي فيه هذا التحتاني هذا كيجي بوحدو، يعني هذا الكاش راه سيباري عليه، كيجي هذا التحتاني هكا سامبل والسروال ديالو، والكاش كيجي من الفوق. عاد كاين لي سوتيان الداخلانيين فانا ما لبستهمش، وكيجي كيجي فيه ان بوني وكيجيش فيه زيف. نوريكم الستيل ديال البوني. اذا هذا هو الستيل ديال البوني ديالو، كيجي فيه هاد التوربان هكا بحال هكا الشكل ديالو ديال البوني. وبالنسبه لهادو دايرينهم باش كتاتاشي السروال مع البوركيني باش ما يهبطش ليه، حيت السروال فيه واحد الصديفات، يعني كما كتشوفوا هنا السروال عندنا فيه صديفات، يعني كيتشدوا بهذا باش ما الا اما باش ما يهبطش السروال، اولا باش ما يطلعش لكم الفوقاني. صراحه زوينه هذه دايرينها فيه هذه القضيه. شفتوا يعني هنا راه قلبه غير باش يبان لكم الفكره كيفاش كيجي. شفتوا يعني السروال فيه صديفات وكاين واحد لاستيك الفوق باش كيشدو، باش بحال هكا ما كيهبطش لكم السروال، وحتى فاش كتكونوا تعوموا ما كيطلعش لكم الفوقاني. اللي صراحه فكره زوينه، والثوب لكم واعر بزاف. بحال هكا هذا هو الكاش بوحدو. شفتوا بالنسبه للطاي اللي لابسه انا فلابسه لا طاي اس. فوالا هذا هو الستيل ديالهم. سالينا دابا مع لي بوركيني. اي واحد بغى شي حاجه مع لي الا يصيفط لينا سكرين ديال الموديل اللي بغا في النمره ديال الواتساب. كما قلت لكم غادي نخلي لكم كل حاجه والثمن ديالها حداها. ودابا ندوز معكم لي سورفيت، ونبداو باول موديل في لي سورفيت اللي كيجي بحال هكا، كيجي دو بياس. لا تونيك الفوقانيه كتجي في بلون كاسي، فيها هاد لا بوند بحال هكا في الكم، والسروال كيجي في لو فيردو فيه لا بوند في البلون كاسي. بالنسبه للثمن ديال هذا فكيبقى ب 380 درهم. بالنسبه للكول ديال الشوربات ففيه حتى هو هاد لا بوند هادي. نتمنى انها تكون باينه لكم. وندوزو لثاني موديل.
في موديل في سورفيت، ف يجي هاد لو موديل لي 3 بياس، فيه شكل ديال السيربون هنا. كتجي لا بياس الاولى لا فيست اللي كتجي طويله، كتجي طويله، وكاين تيشيرت كيجي فيه هاد الموتيف هذا في النوار، والسروال كيجي في النوار وفيه هاد لابوند هادي من هنا لي سيربون حتى هي ديال الحبش. بالنسبه للموتيف ديال سميتو فكيجي بيرلي من هنايا، نقرب لكم تشوفوا، يعني حنش وفيه الموزون اللي صغيور هنايا. بالنسبه للثمن ديالها فغادي نخليه لكم هنا في الجنب، معقلتش عليه. وفيها جويبات هنايا كما كتشوفوا، صراحه زوينه. وندوزو لثالث موديل. ثالث موديل في لي سورفيت اللي كنا جبناه في لاغيباج اللي قبل وعجبكم بزاف صراحه، مبقاش يعني السلعه ديال لي سورفيت كاملين كنا جبنا من قبل تقريبا كامله تقادات، فجبناه في هاد لا كولور، ما عاودناش جبنا نفس اللون، جبنا في هاد لو بوردو هذا كما كتشوفوا. الكميمات ديالو كيجي تيشيرت بحال هكا طويل، كيجي فيه سروال في النوار، درت مع شال في النوار، كيجي هكا الستيل ديالو كتشوفوا، كتجي طويله مسوله وزوينه. بالنسبه للتيشيرت هذا هو الموتيف اللي فيه كما كتشوفوا. انا لابسه لا طاي 38. سيس ما قلتش لكم لي طاي بالنسبه لي سورفيت في هاد لاغيباج جبنا غير السايز العاديات، يعني من 38 حتى ل 46 كاملين فيهم من 38 حتى ل 46. ايوا ندير لكم شويه عرض ازياء. ندوزو الموديل الموبايل فدايره 420 درهم. راه اذا درتو مقارنه ما بين لي باج ديال اللي كاينين في الانستغرام او الفيسبوك فغادي تلقاو عندنا اثمنه جد مناسب. وندوزو السورفيت المباراة. هاد السورفيت هادي كتجي بحال هكا فلوري، هاد لو بيج هذا حتى هي 3 بياس، تيشيرت كيجي فيه هاد الموتيف، والسروال حتى هو في لو بيج. السروال ديالها طويل، انا نطلعها حتى هنا كيجي طويل السروال ديالها. يعني لي موتيف اللي فيها ما هادو، البوش راها زوينه مبرده، وتقدروا تلبسوها حتى في الخريف، يعني ماشي غير صيف بوحدو. راها زوينه، عجبني الثوب ديالها، يعني كيفما كتشوفوا هادو هما لي موتيف اللي فيها. لي كوز الجوفات اللي قبل الاخيره صراحه كيجي اونصومبل سبور. هاد لو فيغ وهذا فيه لي فلور بحال هكا فلوري، كتجي مع هاد التيشيرت على شكل شوميز يعني نصكم، والبنطلون في البيض كيفما كتشوفوا الستيل ديالو، كتجي بحال لبسه سبور اكثر من الجوغيت. هاد لونسومبل هذا كيبان شويه مكمش، ما حتىش يلاه جات السلعه، بغيت نصلحهم ما يتعكسات معايا لا فابور، كنت خديتها من بي ما بغاتش تطلق ليا كاع لا فابور باش نصلحهم،
اضطريت نصور بحال هكا باش ما نتعطلش لكم على الفيديو. كما عارفين مع السلعه كتجي مجموعه في الكرتونه، يعني السلعه كاينين شي حوايج كيصدقوا كيطلعوا مكمشين شويه. ونوريكم اخر سوربيت، ما غاديش نقيسها مع ديجا كنا جبنا. هي هاد السوربيت هادي تجين لي 3 بياس حتى هي. هاد الموديل كنا جبناه من قبل وطلبتونا عليه بزاف، يعني جاو فيه لي كوموند بزاف في الاخر وعبدنا جبناه. بالنسبه للثمن ديالو ف 420 درهم. وهذه غادي نكتب لكم الثمن ديالها، ما قلتش عليه بالضبط. لي تاي كاملين لي سورفيت جاو من 38 حتى ل 46، يعني من 38 حتى ل 46. و بالحروف يعني من الاس حتى بلوتو من الام حتى لدوبل اكس ال او لا تريبل اكس ال، المهم على حسب العرض. وبهذا غادي نكونوا وصلنا للنهايه ديال الفيديو. غادي تلقاو 3 لي موديل ديال لي سورفيت اللي مازالين عندنا من لافيباج اللي قبل، غادي نحط لكم التصاور ديالهم. وكيف ما العاده يعني اللي بغيت شي حاجه كدير غير سكرين وكتصيفطها في هذا النمره اللي قلت لكم من قبل، السيد اللي مكلف بلي كوموند، يعني ماشي النمره ديالي. كنتمنى انكم تدعموا الفيديو بلايك ديالكم بلي كومونتير ديالكم، و تشتركوا في القناه الا كنتم مازال ما اشتركتوش في القناه وعجبكم المحتوى ديال القناه. ما تنساوش تدعموني بالاشتراك، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو قادم.